هي زيارة للجنة الفتوى وإصلاح ذات البين. هكذا هو برنامج والصلح خير، يتقرب من اللجان مع استيعاب أنواع القضايا المعروضة عليهم. هذه اللجنة تصدر الفتاوى وتقوم بإصلاح ذات البين. أهلا وسهلا بك في إن شاء الله. مكتب لجنة الفتوى وإصلاح ذات البين لولاية بسكرة. أصلت هذه المنطقة العامرة الحاضرة عبر التاريخ المشرق لبلادنا الجزائر. حفظكم الله وسدد خطاكم، ورب يجعلكم إن شاء الله من أعلام الهدى ومصابيح الدجى. نحن نشرف ولنا الشرف أن تحضر معنا اليوم في هذا المجلس تاعنا المبارك. ولجنة الفتوى وإصلاح ذات البين عندها عمل دؤوب ومستمر في استقبال المواطنين الإجابة عن استفساراتهم الدينية وحتى الدنيوية، وهناك منها ما يأتي ما هو مكتوب، هناك ما يأتي شخصيا مباشرة من الأشخاص يأتون هنا إلى هذا المكتب، ومنهم من يتصل عبر الهاتف ومنهم من يرسل الرسائل. والملاحظ أن ما نستقبله إما من أناس طبيعيين أو من أشخاص رسميين، هناك كذلك من المحامين ومن الموثقين من يرسلون طلبات فتوى المتعلقة بالميراث وشؤون الأسرة التي لها علاقة مباشرة بالشريعة الإسلامية. جزاكم الله خير على هذا البيان وعلى هذا العرض الممتع في الحقيقة، الذي يعبر عن تجذر أحكام الشريعة في الجزائر عموما وفي المنطقة خصوصا من جهة، ومن جهة أخرى هذا التناغم والانسجام مع أصالة المجتمع الجزائري ومجتمع هذه الولاية المضيافة. نسأل الله عز وجل لكم التوفيق، مزيد من التوفيق. عندي بعض هكذا يعني استفسارات بالنسبة لطبيعة النزاعات المعروضة عليكم، يعني هل قضايا الأسرة وقضايا الميراث كما تفضلتم أكثر، يعني وقضايا العقار وقضايا الشركات والأموال، يعني طبيعة القضايا المعروضة عليكم؟ سيدي، يعني في قضايا المعروضة على لجنة الفتوى وعلى المجلس العلمي هي من المنطقة فلاحية. من العادة أكثر المشاكل والخصومات والنزاعات تتعلق بالأراضي وتتعلق بالحدود، وكثير كذلك بالميراث، وقضايا أخرى كذلك تتعلق بالتعدي والضرب، وقضايا الأسرة ما يتعلق بشؤون الأسرة، الصلح بين الزوجين، بين الأسر، بين القبائل. يعني أن القضايا ما هيش متشكلة من عدة قضايا متنوعة. يجونا مرات عروش بين عرش وعرش كما ذكر سيدي قبل ذلك، أن المنطقة متشكلة من عدة عروش متنوعة، وكثير من أعضاء اللجنة هم في ذاتهم يتنقلوا للصلح. يعني هم في ذاتهم يتنقلوا للصلح، يعني الصلح دائما ما هوش دائما في مكان قار احنا هنا ننتظروا، لا، الصلح نتنقلوا ليه. الولايات الآن والمسؤولين على هذه الدولة الجزائرية إن شاء الله ربي يوفقهم ويوفق الجميع، ينتظرون مثل هذا العمل لتحريك مؤسسات وهيئات الصلح. لذلك إن شاء الله الجهد نتاعكم سيثمر بإذن الله تعالى.